السلام عليكم، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا مهنيين وتكونوا كامل في احسن الاحوال يا رب. قبل ما نبداو نشوفوا الفيديو تاعنا اليوم، صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. طلعوا لنا الفيديو ب les j'aime، partage والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. ومرحبا بكامل الناس اللي دخلوا معايا للقناه، نقول لهم نورتوني ومرحبا بكم. البنات، اليوم حبيت ن partager معكم هاد الكريمه. ان شاء الله يعني كاين معظم الاخوات راهي عندهم ويستعملوها، وكاين اللي يعني ما تعرفهاش، يعني تشوفها في les pharmacies ولا عند les cosmétiques وما تعرفش واش هو الدور تاعها. والناس اللي تعاني من جفاف البشره، surtout انا عندي واحد البشرة واش نقول لكم، ناشفة ناشفة بزاف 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 جافه. انا هاد الكريمة نعتبرها معجزه. معجزه في واش؟ معجزه في الترطيب. البنات، هاد الكريمة راه فيها ال glycérol كما راكم تشوفوا، راهي فيها الفازلين، فيها البارافين. يعني واش نقول لكم، الناس اللي تعاني من جفاف في البشرة نقول لك عليك وعلى هاد البيافين. سمعتوني؟ هذه راهي مؤخرا يعني rupture، ما كاش في الاسواق الجزائريه، لكن عندك كش واحد فاميلتك ولا في الخارج يقدر يجيبها لك. جيبوا بكمية كبيرة وخدموا بها. هذه راهي مليحة للحروق، يعني مخصصة كريمة spéciale للناس مثلا تحرق وليدك ولا انتيا ديري له هذه الكريمه، وصدقوني هذاك الحروق اللي تكون في البشرة ولا في الجلد تروح لكم، و même temps تنحي لكم هذيك la cicatrice اللي توقع في البشره. رحتي للبحر، bronzيتي، la peau تاعك حمارت، ديروا هاد الكريمه. راني نعطي لكم الاستعمالات تاعها، ترطب لكم بالشيء. واش نقول لكم، صراحة الترطيب تاعها جد عالي. الناس اللي تحوس كاش كريمة على كاش كريمة مليحة وفعالة في الترطيب، هذه صراحة هايلة هايلة يا البنات، يعني شروها وماهيش في الخسارة. تنحي لكم الناس اللي عندها الكلف، تصبغات في الوجه تاعها، هذه ديروها، يعني دوموا عليها مدة شهر وردوا لي الخبر. البنات اللي عندها تصبغات ولا كلف ولا تجاعيد، ديريها كل عشية في الليل، ديري بكمية كبيرة والصباح غسليها. ما ديروهاش في النهار، يعني ديروها وتخرجوا بها وتقابلوا السميشه، لا لا، هذا خطا. ديروها في الليل وقلت لكم الصباح غسلوها. مليحة ايضا حاشاكم لرجليكم اللي عندها تشققات وراه جاي البرد، alors مليحة لتشقق اليدين ولا الرجلين. كي تروحي تدوشي، شتو كي ندوشو من بعد التدواش، صراحة انا ندير كي نشف ال corps تاعي كامل نحب نرطب بها عفوا البشرة تاعي كامل. مليحه، راهي مكتوبه، يعني راهي tube كبير فيها 250 غرام، يعني تستعمليها ليك والعائلة تاعك. مليحة les adultes، les enfants et même nourrisson. مليحة ليه les bébés اللي يديروا les couches، يتهراو، ايضا مليحة ليهم. وش ثاني تنفع؟ قلت لكم عندها متعددة الاستعمالات. اثار و قولوا لي اثار حبوب الشباب، الناس اللي عندها حب الشباب وخلات لها هذيك، خلاو لها ولا خلات لكم هذوك الاثار ولا les cicatrices، هذه مليحة لحب الشباب، يعني ديريها وما تخافيش. بالنسبة للمراة الحامل، شتو بعد زيادة الجسم تاعنا تتكون فيه هذوك les vergetures ولا هذوك الخطوط البيضاء والحمراء. شوفوا، سواء المراة ولا الراجل، même الراجل كي يكون هكذا بصحته من بعد يشيان، تنوض ولا ينوضوا له هذوك الخطوط البيضاء ولا الحمراء. هادو دهنوا بها ال corps تاعكم، ولا المشاكل اللي يكونوا في البشرة دهنوا بها البشرة تاعكم يوميا وداوموا عليها، قلت لكم مده شهر ورايحين تلاحظوا الفرق وتشوفوا باللي هذوك الخطوط البيضاء ولا الحمراء رايحين يروحوا لكم. ان شاء الله نكون فدتكم بهذا الفيديو، والله حبيت ندير لكم فيديو هكذا صغير باش تعرفوا فائدة هاد الكريمة اللي normalement كامل عندكم، واللي ما عندهاش نقول لك حبيبتي روحي اشري وحده، راهم يجيبوهم كابا يعني من l'étranger ويتباعوا، تندار وقيله ب 180 الف ولا 170 الف، وممكن كاين عند les pharmacies. اشروها واستعملوها وخلوها في دياركم، راهي جد مفيدة للبشره تاعنا. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم، بارطاجيوه مع الاهل والاحباب والاصدقاء، ما تنساوش طلعوا لنا الفيديو ب les j'aime الى عجبكم، تعليقاتكم المحفزه. انا نخليكم على خير الى فيديو واحد اخر، تهلاو لي في روحتكم وفي صحتكم، يلا مع السلامة، في امان الله.